بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الحصة ديال اليوم غادي نخصوها لو سي في كيف ما تتشوفوا قدامكم في الطابلو اللي لو سي في او بيان سكون ابل كوريكولوم فيتاي. الوغ سي تتعني كوريكولوم اي في تتعني فيتاي، يعني نبذة عن الحياة ديالنا. بطبيعة الحال ملي تنرسلو واحد الطلب ديال العمل خصنا ضروري نرسلو معاه السي في. الوغ الا كان بطبيعة الحال الطلب ديال العمل مطلوب انه يكون مكتوب بخط اليد، هنا تكتبوه بخط اليد. وكذلك السي في في الغالب تكتبوه اون تريتمون دو تكست، يعني تكتب مطبوع. ولا ما كانش مشكل عند الاداره اللي غتستقبل طلب العمل تنكتبوه باليد ديالنا، ولكن في الغالب لو سي في تكتب اون تريتمون دو تكست، يعني تكتب مطبوع. وطلب العمل بارفوا تنصيفطوه تا هو مطبوع، وبارفوا الاداره او الشركه او المحل اللي تنطلبوا فيه العمل تيقول لك خصنا يوصلنا اون دوموند دومبلوا اللي تكون مانuscrite، يعني مكتوب طلب مكتوب بخط اليد. دونك الا كان مكتوب بخط اليد تنكتبوه بخط ديال يدينا، يعني تنكتبوه بستيلو باليد ديالنا. الا كان خصو يكون مطبوع تنطبعوه هو السي في. الوغ السي في بطبيعة الحال كما قلت هو واحد النبذة علينا، نبذة على طالب العمل اللي تنقدموا فيه جميع المعلومات الخاصة بنا. الوغ تنبداو الفقرة الأولى بليطا سيفيل. الوغ إيطا سيفيل. الوغ إيطا سيفيل كوم سا. إيطا سيفيل هي الحالة المدنية، وحالة مدنية في لو سي في تنتكلموا فيها على لو نون. Le nom, par exemple, quelqu'un qui s'appelle Haddad, ou bien Ismaïl, ou bien Benchaoui, par exemple. Je donne un nom au hasard. Le prénom, je vais dire Aziz. Benchaoui Aziz. هذا اسم اختاريته عشوائيا. Alors le nom Benchaoui, prénom Aziz. Adresse. عنوان. Quartier Farah. Bloc 7. Kinitra par exemple. Konaitera. Adresse. La date et lieu de naissance. Date et lieu de naissance. يعني تاريخ ومكان الازدياد. alors تنعطيو النهار والشهر والسنة إلا كان عندنا. donc تنقولو par exemple le 12 mars par exemple 1982. Ça c'est la date et le lieu de naissance. Et le lieu à Angers par exemple. قبل ما نكتب لو ليو دو نيسونس ما نكتب مكان الازدياد ندير ا طونجي. فوالا. اي بوي سيتوياسيون فاميليال، هي الحالة العائلية. سيتوياسيون فاميليال. إلا كان متزوج تنكتبو ماريي. إلا كانت بنت بطبيعة الحال تزيد ان او إيسي. سيليباتير عازب أو عازبة، donc on écrit célibataire. etc.
Et on ajoute aussi parfois le numéro de téléphone. Numéro de téléphone. بطبيعة الحال كل واحد يسجل لو نيميرو التليفون ديالو. هذه بالنسبة للفقرة الأولى اللي تتسمى l'état civil. Et après on passe au deuxième paragraphe يعني الفقرة الثانية اللي هي les diplômes. Diplôme, je l'écris avec S toujours. هنا تنذكر الشواهد اللي عندي، الدبلومات اللي عندي والسنة ديال هاد الدبلوم ولا هاد الشهادة. وكذلك je peux mentionner même la section ou bien la spécialité du diplôme. Alors, par exemple, j'ai un baccalauréat, alors j'écris baccalauréat sciences maths, sciences mathématiques. Donc je l'écris comme ça, sciences maths. Et entre parenthèses, je mentionne l'année de l'obtention du bac. Alors par exemple, je vais dire 2017. يعني السنة فين خديت البكالوريا ديالي 2017. Et puis j'ai un diplôme aussi. Alors je vais écrire diplôme en informatique. En informatique et gestion. Gestion des entreprises, par exemple. Gestion des entreprises. Donc, je l'ai eu, par exemple, en 2019. Il a indiqué une licence, je mentionne la licence, etc., etc. Donc, à chaque fois que je suis en train de rédiger le paragraphe des diplômes, alors je mentionne tous les certificats que j'ai, tous les diplômes que j'ai. يعني لما تكونوا في الفقرة ديال لي ديبلوم تنذكروا جميع الشواهد اللي عندنا، جميع لي ديبلوم اللي عندنا، إضافة وتنضيفوا كذلك السنة ديال كل شهادة وديال كل دبلوم. Troisième paragraphe, les langues étrangères. Alors, langue étrangère. يعني اللغات الأجنبية. وتنذكر كل لغة أجنبية على حدة. يعني par exemple je dis français. مادام أننا حنا تنتكلموا بالعربية ما غاديش نتكلموا على اللغة العربية، غادي نتكلموا على لي لونغ إترونجيغ يعني اللغات الأجنبية. alors مثلا فرونسي تنتكلم بها وتنكتبها إلى آخره. donc je dis français parlé et écrit. parler et écrit comme ça. يعني تنتكلم بها وتنكتبها. le français parler et écrit. Je passe à l'autre langue, anglais par exemple. اللغة الإنجليزية مثلا تنتكلم بها وما تنكتبهاش. يعني تنستطيع أنني نتكلم بها وما تنكتبهاش. donc je vais dire parler seulement. parler seulement comme ça. إلا كنت نكتبها وما تنتكلمش بها je vais écrire écrit seulement. espagnol par exemple. espagnol. donc تنذكر اللغات لأن كاينين شركات اللي تيطلبوا اللغات. يعني إلا كنتي تتكلم بالفرنسية بالانجلي بالاسبانيول دونك كاين شركات اللي تيحتاجوا الناس اللي تيتكلموا باللغات. en même temps غدير العمل ديالك
وغتكون في مواقف اللي غتحتاج فيها اللغات الأجنبية. Alors l'espagnol par exemple, je l'écris mais je parle pas l'espagnol. Donc je vais écrire écrit seulement. يعني يلا تنكتبها وما تنتكلمش بها. Donc je vais dire écrit seulement. هذا un exemple. دونك انت غتعبر على هادشي على حساب القدرات ديالك في اللغات. اللغه اللي تتكلم بها وتتكتبها تكتب اللغه مثلا عندي فرونسي تنتكلم بها وتنكتبها تنكتب بارلي اكري. لونجلي بارلي سولومون يعني يلاه تنتكلم بها ما تنكتبهاش. الاسبانيول تنكتبها فقط. اذا جيكري écrit seulement, espagnol écrit seulement. J'arrive au dernier paragraphe, اللي هو expérience professionnelle. Expérience professionnelle. Les expériences professionnelles هما التجارب المهنية. يعني واش عندي شي تجارب مهنية بطبيعة الحال ملي تنبغي نخدم في شي شركة ملي تنقدم طلب العمل ديالي لشي شركة الشركات دائما ils recrutent les gens qui ont des expériences يعني تيوظفوا معهم الناس اللي عندهم تجارب تعطيو أولوية للناس اللي عندهم تجارب. الور إلا فايت لي درت شي ستاج أو عملت في شي وزين أو شركة أو مقاولة هذه هي الفقرة فين تنكتب التجارب ديالي. دونك لا باغ اكزومبل je mentionne mon expérience. Alors je dis par exemple technicien, c'est-à-dire j'ai déjà été technicien. Ou bien technicienne s'il s'agit d'une fille. Technicien, ça s'écrit avec 2 NE. Technicien, s'il s'agit d'un jeune, il va écrire technicien avec CIEN. Alors, technicien ou bien technicienne, au sein d'une entreprise, il faut واحد المقاولة, d'une entreprise d'appareils يعني واحد المقاولة تنتج الآلات الإلكترومنزلية d'une entreprise d'appareils électroménagers. Électroménager. Ça s'écrit comme ça. وتنذكر المدة فوقاش كنت تكنيسيان في هاد l'entreprise. Donc je vais dire 2018 par exemple à 2019 par exemple. Voilà. Et puis stage, par exemple j'ai eu un stage au sein d'une société de textile. يعني كان عندي واحد ستاج في واحد الشركة ديال الثوب. دونك تنذكر المدة اللي هي 2019 à 2020. Voilà. دونك هادو هما سكون ابل لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل يعني التجارب المهنيه. دونك غادي نخليكم تاخذوا واحد الفكره باش نزيدوا واحد الفقره اخرى اللي هي لو 5 باراغراف الفقره الخامسه وماشي ضروريه ولكن اللي بغى يزيدها
واللي تتعلق بتو سكي اكسترا بروفيسيونيل، يعني شنو تنديرو في اوقات الفراغ ديالنا، لان خصك تبين للشركه اللي غتخدم فيها شنو تدير في اوقات الفراغ ديالك، شنو باش تكون مشغول الى اخره. هذاك سي ان سانكيام باراغراف كي فاكولتاتيف، يعني اختياري، تنزيدوه في لو سي في. الوغ غادي نخلي لكم واحد المهله باش تاخذوا لو سي في، تاخذوا عليه فكره او تصوروه، ومن بعد غادي نتكلموا على لو سانكيام باراغراف. الوغ cinquième paragraphe كما قلت لكم هو سي ان باراغراف فاكولتاتيف اللي ماشي ضروري، ولكن الا بغينا نزيدوه تنزيدوه. ça s'appelle activité extra professionnelle. extra professionnelle. Voilà. الوغ هنا مثلا في هذا لو باراغراف تنحاول نذكر شنو عندي كهوايات، فين تندوز اوقات الفراغ ديالي. وهنا غالبا ما تيبغيو يشوفونا فين تندوزو اوقات الفراغ، واش ديك اوقات الفراغ تندوزوها في بعض الانشطه اللي عندها علاقه بالعمل ديالنا واللي عندها علاقه بالميول ديالنا. الوغ parfois on dit sport, lecture, et on peut ajouter par exemple recherche dans le domaine d'informatique, recherche dans le domaine de l'informatique. وهذه النقطة الأخيرة هي المهمة. علاش؟ لأنها تتبين على أننا أوقات الفراغ ديالنا تندوزوها في بحوث اللي عندها علاقة بالميدان ديالنا اللي هو الانفورماتيك. سبور اي ليكتور عادي، كلشي تيدوز تقريبا الوقت الفارغ ديالو في لو سبور وبيان في لا ليكتور اكسيتيرا. مي تنذكروا ما امكن العلاقه اللي كاينه او بيان لو هوبي اللي عندنا او لو لوازير اللي عندنا اللي عنده علاقه بالاكتيفيتي اللي تنحبوا نمارسو. اذا هذه تتسمى اكتيفيتي اكسترا بروفيسيونيل، يعني اللي عندها علاقه بلا ريشيرش ديالنا بلو دومين ديالنا، ولكن في اوقات الفراغ خارج اوقات العمل. هذا كما قلت لكم سي ان باراغراف كي فاكولتاتيف اللي ماشي ضروري نذكروه، ولكن الا دعات الضروره اننا نذكروه تنذكروه. فوالا. الوغ تنظن بان لو سي في راه واضح. بالنسبه لو سي في البدايه تنكتبوه دائما في صفحه واحده، ما يمكنش، او لو سي في ما تتكتبش في جوج صفحات، دائما تنكتبوه في صفحه واحده، والصفحه دائما تكون بيضاء ما تكونش مسطره. هذه من الامور اللي هي شكليه في لو سي في، دائما تكتب في ورقه بيضاء ما مسطراش. وتنكتبوا سي في وتنشرحوه، هادو لي زينيسيال ديال الاسم ديال السي في. الا بغينا نعرفوا شنو هي السي هي كوريكولوم، في هي فيتاي يعني نبدا على الحياه ديالنا، على لي ديبلوم ديالنا، على ليطا سيفيل، على شكون ا كوم لونغ، كيسكون بارل كوم لونغ اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك اما تنكتبوا سي في بوحدها او تنكتبوا سي في وبين قوسين تنكتبوا كوريكولوم فيتاي. وكيف ما شفتوا شفنا 4 ديال الفقرات، والفقرة الخامسة كما قلت فهي فقرة اللي ممكن نزيدوها ممكن ما نزيدوهاش على حساب شنو مطلوب لينا. دونك سا سي سكون ابل لاكتيفيتي اكسترا بروفيسيونيل.
تنتمنى يكون هاد الفيديو مفيد بالنسبة لكم. تنطلب من الجميع الدعم ديال القناة، وتنطلب تبارطاجيو هاد لا فيديو هادي باش يستافدوا اكبر عدد ديال الناس، سيرتو الناس اللي مقبلين على طلب عمل او الناس اللي مقبلين على العمل بصفة عامة. تنتمنى نلقاكم في ظروف جيدة الحصة المقبلة ان شاء الله، والسلام عليكم، الى اللقاء.